مالك؟ انا حرقني يا وليدي. مالك؟ وانا تعدى عليا وانا دري. الرباعه ديالو الخصميه ديالو، شوف شنو داروا لينا. قلت له انا ما عندي ولاد، ما عندي حتى حاجه، وانا دابا ما بقاش انا هنا. فكرني بالسميه ميمتي، فكرني السمية ديالها مسكينه. الجمعه. مالها مسكينه؟ شوف حالتها كي دايره. قال لي ماشي شغلي، ما تبنيوش. ودابا علاش ريب لكم امي جماعة؟ قال لك ما تبنيش، كل شيء يبني وانت ما تبنيش، ما تبنيش بخطره، ما تحطي حتى حجره. وعلاش انا اللي ما نحط حتى حجره؟ علاش انا؟ علاش مالي؟ اش درت؟ ونحط نحطي والارض ارضي، وانا علاش ما نحط حتى حجره؟ كل شيء باني، كل شيء عدو، وانايا على الجواد داروا فيا الخير، غطاوني هو بغا يعريني. واش درت ليه انا؟ يلا اش درت ليه انا السي امين؟ قلت له راه ما كتبنيش فيلا ولا كتبني عماره، راه باغية عاد تستر، راه كيستروها غير الناس. الله يخلف عليهم. مخازنيه هربوا، قالوا لي هذه الحالة اختي راه حنا ما فيدنا والو، هو اللي جابنا. مخازنيه طاحت عليهم الشفقة. دابا فين كطيبوا دابا؟ بغيتو طيب؟ طيبوا في هذاك البيت السي. فين كطيبوا؟ في هذاك البيت فيه طياب. وفين كتاكلوا؟ في هذاك البيت. فين كتنعسوا؟ تما في هذاك البيت. والطواليت ديالكم؟ ما عندنا هشاك، ما نقدروش نقولوا هكا. ما كاينش طواليت. مراحه ما عندناش. ما نقدروش نقولوا لك الطواليت. كرم الله وجهك.